كنت أنا أقول ليبت سوشيال شو مش تزيد سؤال سليم فانسي توج فرانسي في الكومن هايسن. أعزائي مشاهدي برنامج لغات العالم، أهلا بكم ولقاء متجدد وحلقة من حلقات اللغة الألمانية. Unser Thema heute ist über Freunde und Freundschaft. موضوعنا النهاردة إن شاء الله هيكون عن الفريند und Freundschaft أو فريند الأصدقاء وفريندشافت يعني الصداقة. موضوعنا النهاردة هيكون واتشاتس، ومن خلال الفاتشاتس اللي احنا هنتعلمه النهارده في حلقتنا طبعا هنبني جوه كتير مع بعض، وهنتعرض فيها لقواعد الجراماتيك المختلفه اللي احنا درسناها في الحلقات الماضيه. هنبتدي نعمل عليها فيديو لونج على ما تم دراسته في الحلقات السابقه، بس زي ما بنقول احنا بنركز على كل الثروه اللغويه او ايه الجمل اللي اقدر استخدمها في موضوع الصداقة والأصدقاء. لما يجي أسأل حد haben Sie Freunde ولا haben Sie keine Freunde، يا ترى عندك أصدقاء ولا لا، أو بتكلم عن نفسي بقول ich habe viele Freunde أو ich habe keine Freunde. Was machst du in der Freizeit، بتعمل إيه في وقت الفراغ؟ Was machst du mit Ihren Freunden، بتعمل إيه مع أصدقائك؟ وهكذا. ده اللي احنا هنتناوله في حلقتنا النهاردة. هنحاول بقدر الإمكان كل التعبيرات اللي تخطر في بالنا ان شاء الله اللي هتخدمنا في موضوع الصداقة والأصدقاء هنبتدي نستخدمها في حلقتنا النهاردة. ياريت نجيب ورقة وقلم ونكتب مع بعض الكلمات اللي احنا هنتعلمها في حلقتنا النهاردة. تعالوا نشوف مع بعض الباوربوينت اللي احنا جهزناه ونشوف الكلمات الجديدة اللي احنا هنشوفها مع بعض او هندرسها مع بعض في حلقتنا النهاردة. شوف مع بعض الباوربوينت. زي ما قلنا الموضوع بتاعنا بيتكلم عن الفريند und Freundschaft. فريند يعني الأصدقاء، Freundschaft يعني الصداقة. وخلينا نقف عند العنوان ونقف عند كلمة Freundschaft. طبعا كلمة فريند يعني صديق، والأرتيكل بتاع حدير. لو حطيت شافت في النهاية أنا بجيب النومن، بجيب الاسم اللي هي أصبحت الصداقة. وأخد بالي إن كل الأسماء اللي بتنتهي بالسوفيكس شافت أو بتنتهي بالمقطع شافت بيكون كلمات فيمينين أو كلمات مؤنثة. مش بس شافت، لكن في بعض النهايات التانية زي الإي إن، وطبعا إحنا عارفين الإي إن في النهاية لو اتحطت للكلمة بجيب الفيمينين من الكلمة الماسكولين. بمعنى إن أنا عندي كلمة شولر الأرتيكل بتاع حدير، لما أجي أحط لها إي إن بقت دي شولارن. شولارن يعني تلميذة. شولر يعني التلميذ، دي شولرن يعني التلميذة، دي ليغا يعني المدرس، دي ليغارن يعني المدرسة. يبقى الإي إن في نهاية الكلمة أنا بجيب التأنيث من الكلمة المذكرة، وفي الحالة دي بيكون الكلمة دي أداتها دي. مش بس الإي إن، الإي إن اللي آخرها هايت، اللي آخرها كايت، اللي آخرها شافت، زي فريندشافت أو زي كلمة مانشافت. كلمة مان يعني رجل، لو حطيت ليها شافت بقت مانشافت أصبحت فريق. أقول فوسبال مانشافت فريق كرة القدم، أصبح الأرتيكل بتاعها دي. يبقى كل الكلمات اللي بتنتهي بإي إن بتنتهي بهايت، بتنتهي بكايت، بتنتهي بشافت، بتنتهي بتسيون زي كلمة ليكتسيون أو زي كلمة إنفورماسيون، بتنتهي ب أو إن جي زي كلمة فونونج، زي كلمة فونونج يعني شقة، أو كلمة سايتونج يعني جريدة. زي ما بقول إن هاتي في النهاية بتبقى الكلمات دي كلمات فيمينين أو كلمات مؤنثة. لازلنا تحت العنوان، وأول كلمة عندي فريند، وإحنا قلنا كلمة دي فريند والجمع دي فريند أصدقاء، أما كلمة فريند شافت الصداقة. نكمل مع بعض الباوربوينت. وتعالوا نعرف انفورماسيونن über Freunde. انفورماسيونن معلومات عن الأصدقاء. لو حبيت أتكلم ودي معلومات عن الأصدقاء زي أول جملة ich habe leider keine Freunde oder ich habe viele Freunde. عايز أقول أنا عندي أصدقاء كتير، يبقى ich habe viele Freunde. أنا ما عنديش أصدقاء خالص، يبقى ich habe keine Freunde. ich habe viele Freunde، عندي أصدقاء كتير. ich habe keine Freunde، أنا ما عنديش أصدقاء خالص. برضو احنا نزلنا تحت Informationen über Freunde، وهنا ich habe einen guten Freund oder ich habe eine gute Freundin. دلوقتي انا عايز اقص في الحديث، انا بتكلم وبقول ان انا عندي صديق كويس. اتفقنا انا في البداية انا بتكلم عن اصدقائي، وانا عايز بدردش مع حد او بتكلم مع حد وببتدي بتكلم عن الاصدقاء. ففي البداية قلت ich habe viele Freunde،
او لو ما عنديش اصدقاء بقوليش حبك انا فخان. طيب انا دلوقتي عندي صديق حميم يعني من اعز اصدقائي زي ما بنقول، يبقى في الحاله دي بقول ايش هابا انن جوتن فريند. طب ولو كانت صديقه ايش هابا انن جوتن فريند. وفي الحاله دي انا باخد بالي ان جوت هنا الادكتيف جوت هنا موقعها، انا عندي هنا في حاله الاكوزاتيف ايش هابا اينن، دي موقعها اكوزاتيف، ما اقدرش اقول جوت فريند لكن اقول اينن جوتن فريند. طبعا طالما الاداه اتغيرت اللي قبليها اينن بقت في حاله الاكوزاتيف هضيف للصفة جوت اي ان، يبقى ich habe einen guten Freund. اما لو صديقة ich habe eine gute Freundin، يبقى انا عندي صديقة حميمة او واحدة من اعز اصدقائي، يبقى eine gute Freundin صديقة جيدة ليا او صديقة حميمة. طبعا هنا موقعها اكوزاتيف لكن الكلمة دي كلمة فيمينين فما فيش اي تغيير بيحدث فيها. نكمل مع بعض. Ich habe einen guten Freund oder ich habe eine gute Freundin. Er heißt, auch sie heißt, er heißt Ahmed oder sie heißt Nada und ist 15 oder 18 oder 20 oder Jahre alt. حسب السن بتاعه. يبقى أنا بتكلم عن أصدقائي. في البداية أنا قلت أنا عندي صديق أو ما عنديش أصدقاء. طب أنا لو عندي صديق يبقى أقول أنا عندي أصدقاء كتير وعندي صديق من أعز أصدقائي أو صديق حميم علي وهو فلان إر هايست كذا وإرست، وأقول السن بتاعه إرست درايس شهر ألت، عنده 30 سنة، عنده 20 سنة، أيا كان. نكمل مع بعض. فريند und Freundschaft، وعندي ماين فريند أو ماين فريندن هايست، وأقول اسمه وفي sind gute Freunde. Mein Freund صاحبي أو meine Freundin صديقتي اسمه أو اسمها كذا. Wir sind gute Freunde. وكلمة gute Freunde يعني إحنا أصدقاء أو صديقين حميمين، إحنا أصدقاء كويسين أوي مع بعض أو إحنا أصدقاء حميمين. يبقى في الحالة دي بقول wir sind gute Freunde. لو كملنا الباوربوينت معانا نشوف التعبير التاني. ماين بيستا فريند، ماين بيستا فريند اعز اصدقائي، او ماين بيستا فريندن احسن صديقة عندي هايست، واقول اسمها. ماين بيستا فريند هايست باول، هايست علي، هايست احمد. ماين بيستا فريندن احسن صديقة عندي هايست، واقول اسمها نادا، منى، اي حسب اسمها ايه. طبعا اخد بالي ان صفه بيست حطيت اي ار لان الكلمه اللي بعديها كلمه ماسكولين، اما ماين بيست فريندن كلمه فريندن دي كلمه فيمينين فحطيت للصفه اي. وطبعا هنا بيست ده حاله السوبرلاتيف، واحنا اتكلمنا عن السوبرلاتيف. انا في عندي جود جيد، بيسر الس افضل من، وعندي ام بيستن او دي او داس او دي بيست، يبقى الاحسن. يبقى بيست هي الصفه في حاله التصعيد في حاله السوبرلاتيف. طبعا احنا اتكلمنا عن الكومباتسيون قبل كده في حلقه سابقه، وكلمنا عن المقارنه وقلنا عندي صفه جود جيد عايز في حاله الكومباتيف بيكون بيسر، وحاله السوبرلاتيف بتبقى ام بيستن، او اذكر الاداه دير او داس او دي واقول بيست او ايم بيست فريند، اينم ايش هابا اينم بيستن فريند، وهكذا. يبقى صفه بيست جايه من كوت زي ما قلنا كوت بيسر، وفي حاله السوبرلاتيف بيكون بيست مضيف ليها النهايات. ففي الجمله بتاعتنا قلت ماي بيست فريند، فانا عندي صفه بيست، كلمه فريند الارتكب بتاعها دير، فاخدت الاي ار ضفتها للصفه. اما ماين بيست فريند فريند الاداه دي حطيت الحرف اي. نكمل مع بعض. Wir kennen uns schon lange. يعني ايه wir kennen uns schon lange؟ احنا نعرف بعض من وقت طويل. Wir kennen uns schon lange. و kennen uns احنا نعرف بعض. وشون يعني already بالفعل. Wir kennen uns schon lange. احنا نعرف بعض من وقت طويل. أو لو نعرف بعض من زمن معين بنقول wir kennen uns schon sieben Jahre. نعرف بعض من 7 سنين. Wir kennen uns schon lange.
أو فيها كانوا 11 يار أو 6 يار، نعرف بعض من 6 سنين من 7 سنين وهكذا. Dafür können auch sagen, wir kennen uns seit 23 Jahren. نعرف بعض من 23 سنة. نعرف بعض من 15 سنة. Wir kennen uns seit 15 Jahren. أو wir kennen uns seit ونقول اسم السنة. Wir kennen uns seit 2007. نعرف بعض من سنة 2007. Wir kennen uns seit 2010. نعرف بعض من سنة 2010 وهكذا. خلينا نقف وقفة صغيرة على زايت. يعني زايت يعني منذ، ومنذ مستمر وبيجي بعديها داتيف يعني الأداة دير، وده في حالة الداتيف تبقى ديم، دي تبقى دير، ودي الجامعة تبقى دين، وأضيف في نهاية الاسم إن. هنا أنا قلت زايت تساي أو زايت 23 ياغن، يار الأرتيكل بتاعها داس والجامعة بتاعها ياغ، عشان في زايت هنا ده جه بعديها داتيف، فكلمة زايت قلبت لي الأداة من دي الجامعة تبقى دين. وطبعا أنا بقول 23 سنة خلاص الكلمة دي جامعة مفيش أداة مذكورة، مذكور مكانها رقم، ما انساش إن كلمة يار جمعها ياغ في النهاية بحط الحرف إن. هقول زايد تخاي ياغن، يبقى لأن دي ضافت لأن في قبلها بريبوزيسيون زايد، وزايد لو في بعديها بيجي بعديها كلمة في حالة الجامعة بضيف في النهاية الحرف إن. زايد مثلا انها بايه؟ بزايد فان. اقول زايد فان لانست دو دويتش، بتعلم الماني بقالك قد ايه؟ ايش لان دويتش زايد تسفاي ياغن، انا بتعلم الماني منذ تسفاي ياغن منذ سنتين. فانا عندي يار ارتكب بتاع حدث بقت ياغ، و لما جيت حطيت زايد بقت زايد تسفاي ياغن. نكمل مع بعض. Wir sind schon 15 Jahre lang Freunde. أنا ممكن أعبر بشكل تاني وأقول Wir sind schon 15 Jahre lang Freunde. إحنا بالفعل أصدقاء بقالنا 15 سنة. Wir sind schon 15 Jahre lang Freunde. إحنا بقالنا أو إحنا أصدقاء منذ 15 سنة أو بقالنا 15 سنة وإحنا أصدقاء. Wir sind schon 15 Jahre lang Freunde. Wir kennen uns aus dem Deutschkurs. Wir kennen uns nach Bad aus dem Deutschkurs, nach Bad im Kurs in Almani oder aus der Schule, nach Bad in der Madrasa oder vom Fußball, min Kurat al-Qadam. عايز اقول احنا نعرف بعض منين؟ احنا بنتكلم عن الاصدقاء وعن الصداقه، وعايز اقول انا بعرف زميلي ده منين؟ احنا بنعرف بعض من اتعرفنا على بعض او نعرف بعض منذ كورس اللغه الالمانيه، يبقى اقول wir kennen uns aus dem Deutschkurs، نعرف بعض من ايام المدرسه. wir kennen uns aus der Schule، نعرف بعض من ماتش كره القدم، يبقى vom Fußball، وهكذا. واخد بالي ان aus وفون هنا جه بعديهم داتيف، وكلمة دويتش كورس الأرتيكل بتاعها دير اتحولت لداتيف، وكلمة أوس دير شولة أدتها دي اتحولت في داتيف بقت دير، أما فوس بال الأرتيكل دير بقت فون ديم، بدل ما أكتب فون ديم بتختصر ل فوم. Wir haben schon in der Schule oder an der Universität oder auf der Arbeit كلينجلاند، تعرفنا على بعض في المدرسة أو an der Universität في الجامعة oder auf der Arbeit oder bei der Arbeit كلينجلاند. طبعا احنا هنا في عددنا أكتر من شيء، wir haben uns in der Schule وفي الأخير كلينجلاند، تعرفنا على بعض في المدرسة. wir haben uns an der Universität كلينجلاند، تعرفنا على بعض في الجامعة. Wir haben uns auf der Arbeit, تعرفنا على بعض في الشغل، oder bei der Arbeit kennengelernt. أخد بالي إن حروف الجر دي كلها جه بعديها داتيف. كلمة شولة أدتها دي بقت إن دير شولة، شولة أدتها دي اتحولت في داتيف بقت دير. Wir haben uns وعند الفعل kennengelernt، wir haben uns in der Schule kennengelernt، تعرفنا على بعض في المدرسة.
Sie haben uns an der Universität für Jamaika kennengelernt, auch wir haben uns auf der Arbeit, auf der Arbeit oder bei der Arbeit kennengelernt. Wir gehen zusammen zur Schule oder in die Schule oder zur Arbeit. Ihna bnruh ma ba'd ash-shughl. يبقى wir gehen zusammen, ممكن نقول zur Schule, بنروح مع بعض إلى المدرسة, oder in die Schule, إلى المدرسة, oder zur Arbeit, بنروح مع بعض الشغل, يبقى zusammen يعني together أو مع بعض, وجي بعديها zu مضاطف أو in وأكوزاتيف. واخد بالي إن أي مبنى أو أي مكان أنا رايح إليه, مكان غير, أقصد لو مكان أسماء عالم بتبقى ناخ. يعني أقول أنا رايح روكسي, يبقى ich fahre nach Roxy oder ich gehe nach Roxy, nach العباسية, nach التحرير, nach أي مكان أو مدينة أو بلد بدون أداء أو قلب, استخدم البريبوزيسيون nach. طيب أنا عايز أروح مبنى, رايح السينما, رايح المسرح, رايح, أستخدم حاجة من الاتنين, إما in plus accusative أو to plus dative. يعني إيه الكلام ده؟ عايز أقول أنا رايح السينما, يبقى ich gehe ins Kino oder zum Kino. وإيه الفرق ما بين الاتنين؟ إن سوم كينو معناها أنا في طريقي للسينما, لكن إيش كي إنس كينو يبقى أنا هروح السينما وأخش جوه السينما, ده إنس. وهكذا بقى, مش بس كينو, لو جيت قلت كلمة زي شولة, أنا رايح المدرسة, يبقى إيش كي تسور شولة أو إيش كي إندي شولة, إيش كي تسور شولة أو إندي شولة, رايح الفابريك يبقى تسور فابريك ولا إندي فابريك, وهكذا. يبقى أنا أي مبنى بحط بعديه يا إما تسودات يا إما إن وأكوزاتيف. نكمل. Wir studieren zusammen. إحنا بندرس مع بعض. Oder wir arbeiten zusammen. أو إحنا بنشتغل مع بعض. Wir studieren zusammen. بندرس مع بعض. Oder wir arbeiten zusammen. أو بنشتغل معا. Wir sind zusammen zur oder in die Schule gegangen. Da التعبير بشكل آخر بس في حالة perfect. Wir sind gegangen. Sind ومع gegangen. Gehen التصريف ال participle perfect من gehen هو gegangen. Wir sind zusammen, احنا مع بعض, zur oder in die Schule gegangen. وزي ما قلنا zu بيجي بعديها داتيف, تبقى zur Schule أو in die Schule gegangen. Wir haben zusammen studiert. احنا درسنا مع بعض. Oder wir haben zusammen gearbeitet. كل ده انا بدي معلومات عن الصديق اللي انا بعرفه. Wir haben zusammen studiert. احنا كنا بندرس مع بعض. Oder wir haben zusammen gearbeitet. الجملتين في الperfect اللي انا بتكلم عن الصديق بتاعي, احنا درسنا مع بعض او احنا اشتغلنا مع بعض. ممكن نخليهم في البريزنس. Wir studieren zusammen oder wir ممكن لن zusammen oder wir arbeiten zusammen, احنا بنشتغل مع بعض. كمل. لازلنا تحت informationen über Freunde و wir sind Arbeitskollegen oder Arbeitskolleginnen. يعني Arbeitskollege. Arbeitskollegen, احنا زملاء في العمل. كلمة Arbeit يعني شغل, وحطيت الحرف S وضفت عليها كلمة Kollege, وعملت ein zusammengesetztes Wort, كلمة مركبة بقت zusammen Kollege أو zusammen Kolleginnen, زميلات عمل. Arbeit الأرتكل بتاعها دي, وضفت عليها Kolleginnen الأداة دي, فالاتنين كلمتين أصبحوا كلمتين في الجمع. ف wir sind Arbeitskollegen أو oder Arbeitskolleginnen, زي ما احنا قلنا زميل او زملاء في العمل او زميلات في العمل. الاثنين الكلمتين دول جمع, وعشان جمع مفيش ارتكل, اداه نكره اتحطت. لازلنا تحت انفورماسيون über Freunde, ونشوف الجمله. Mein Freund kommt aus Köln. Meine Freundin wohnt in Stuttgart. يبقى أنا كده بتكلم عن أصدقائي,
وعايز اقول ان صديقي ده من المانيا، من كولن، صديقتي دي من شتوتغارت، مدينه شتوتغارت. يا في الحاله دي بقول ماين فريند كومت اوس كولن، ماين فريندن شتوديات او فونت ان شتوتغارت. لو بصينا للجملة التالية، برضو احنا لازلنا تحت انفورماتيونن über Freunde، و هلاقي مثلا لما اجي اقول ان فرانك ist ein Freund von mir، عايز اقول فرانك ده صديق ليا او ده صاحبي، وكلارا ist ein Freundin von mir. يعني ايه ein Freund von mir؟ ده صاحب ليا او زميل ليا او صديق ليا. Mark ist ein Freund von mir. Clara ist eine Freundin von mir. يعني دي ده صديق ليا أو دي صديقة ليا. لازلنا تحت Informationen über Freunde وهقول Ich habe leider nicht viel Zeit für meine Freunde. للأسف زي ما البنت دي بتقول Ich habe leider للأسف nicht viel Zeit für meine Freunde. ما عنديش وقت كتير لأصدقائي. طب لو عندي وقت كتير لأصحابي يبقى Ich habe viel Zeit für meine Freunde. طيب خلينا في الجملة بتاعتنا، البنت دي بتتكلم وتقول Ich habe leider nicht viel Zeit für meine Freunde weil ich viel arbeite. لأني بشتغل كتير. Ich habe nicht viel Zeit für meine Freunde weil ich viel viel arbeite، لأن أنا بشتغل كتير. واخد بالي إن الكونيونكسيون أو الكونيونكتوا فايل بيعمل لي نيبن ساتسي، يعني بشيل الفيرب وأحطه في نهاية الجملة. هي كانت إيش أرباتي فيل، عشان حطيت فايل شلت الفعل وحطيته في نهاية الجملة. الجملة اللي بعد كده إيش موشت، إيش موشت أو إيش فيل فيل زايت أو مير زايت فير ماين فريند هابن. Ich möchte, أو ich will, mehr Zeit für meine Freunde haben. عايز أوفر وقت كتير لأصدقائي، أو عايز يكون لي وقت كتير لأصدقائي. Ich möchte, أو ich will, mehr Zeit وقت أكثر für meine Freunde besonders. لو حطيت möchte أو حطيت فعل wollen، الاتنين بنفس المعنى تقريبا. Ich möchte viel أو ich möchte mehr Zeit für meine Freunde haben. عايز يكون عندي وقت لأصدقائي. Ich wohne mit zwei Freunden zusammen in einer Wohngemeinschaft. Ich wohne mit zwei Freunden، أنا قاعد مع اتنين من الأصدقاء zusammen مع بعض in einer Wohngemeinschaft. Schafft. يعني ايه ich habe او ich wohne mit zwei Freunden، انا قاعد مع اتنين من الاصدقاء. mit يجي بعديها داتيف وكلمة zwei Freunde، فريند يعني صديق والجمع Freunde، حطيت الحرف ان هنا عشان في بريبوزيشن سبق اللي هو mit. mit zwei Freunde ما اقدرش اقول Freunde، لازم اقول Freunden، لان انا عندي دي جامعة تتحول تبقى دين وفي اخر اسم احط ان. طب فين دين؟ ما حطيتش ان ليه؟ لان انا شلت الدين دي وحطيت مكانها التسال العدد نفسه. Ich habe zwei Freunde او زي ما الجمله بتاعتنا ich wohne mit zwei Freunden. mit جه بعديها داتيف بقت zwei Freunden، ضفت في الاخر الحرف ان. Ich lebe mit zwei Freunden zusammen، انا عايش مع اتنين من الاصدقاء in meiner Wohngemeinschaft. وكلمة احنا طبعا في ناس كتير بتدرس طلبة جامعات او غيرها، ممكن بيبقى متغربين مش من نفس المدينة، فبيجي ممكن يأجر شقة مع اتنين او مع تلاتة من الزملاء ويبتدوا يأجروا المكان. فهو لو بصينا في الجملة بتاعتها نلاقي نفس النظام، انا قاعد اتنين مع الاصدقاء in meiner Wohngemeinschaft. بكده أعزائي مشاهدي برنامج لغات العالم نكون وصلنا لختام حلقتنا النهاردة. Also das war's für heute, liebe Zuschauer. Also dann auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal und